الحليم. سبحانك ربنا أنت الحليم، حلمت علينا وسترت عيوبنا عن خلقك فلم تفضحنا، وأمهلتنا حين عصيناك فلم تخذلنا، وأجلت أعمارنا حتى نتوب فلم تأخذنا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. سبحانك أنت الحليم،